السلام عليكم، مرحبا بكم les fans تاعنا، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير. بوتيك هشام المنار مع l'équipage تاعنا الزينه، رانا في centre commercial منار تيبازا en face Maison جان، رانا في الطابق الاول premier étage. Bon، عندنا هنايا المنار القديم، المنار جديد، ومنا المنار القديم. عندنا arrivage تاع سلعه ما شاء الله، سلعه شتوية الله يبارك، les modèles كاع الله يبارك، سلعه نقيه. ما عليكم نتوما partage، commentaire، زهونا الحالة ومرحبا بكم. نفتحوا من 9:30 تاع الصباح حتى المغرب قريب العشاء، والجمعة نفتحوا بعد صلاة الجمعه. ان شاء الله. السلام عليكم اليوم تاعنا، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير. ندخل لكم في السلعة تاع اليوم اللي دخلتنا اليوم اختي trench ما شاء الله، la marque جولي جولي. هذه la marque خدمنا la robe تاعها هذيك تاع الدونتيل اللي شفيتو عليها، دارت حاله عندنا. طيب. شوفي اختي ال trench كيفاش يجي داير، يجي 8 boutons من تحت للفوق. ب les poches. poches هنايا. هذه اسمها سلعه importation هذه، باش نتفاهموا هيا. هذه super good خياتنا، تجي هنايا ب la ceinture تاعها. شوفي الخدمة هنا في الظهر كيفاش تجي داير، فيه les couleurs و les tailles تاعو يبدا هذا من M حتى 2XL خياتنا. هاي كاينه ال noir تاعو، هاي كاينه ال rose fuchsia. فوشيا. هاي كاينه ال bleu. Bleu ciel هذه ولا bleu jean هذه. ديما تتبعوا. الله يبارك، déjà غير تسمع الرنه تاع القماش تاعو تفهم. اه oui. الله يبارك، هذا imperméable باينه. اه imperméable. وال rose الشباب هذا. ال rose تاعو خياتنا. طيب. هذه qualité الشابة كامل خياتنا، هذا دار 620 الف. طيب. نزيدو نروح لكم les vestes classiques تاع الطرف اللي دخلونا ثاني بزاف شابين. Deux boutons، la doublure. يجوا ب la doublure داخل. الله يبارك، les tailles. La finition ما شاء الله. Les tailles من 38 حتى 46، يجوا faux poches، deux boutons، deux boutons. Très bien. Arrière بزاف شابه، وفيها deux couleurs، فيها noir وفيها ال marron ما شاء الله. زيد مازالوا كاينين، كاينه هذه في ال simple اللي تجي ب la doublure تاع tigre داخل، même les manches. شوفي الخدمة بزاف شابه. ما شاء الله. كيما هكا les couleurs تاعها، هاي فيها الباج. هذه راح في blanc cassé هكذا. ايوا، انا هذه قلنا لكم les tailles من 38 حتى 46. 38. ال noir اللي تجي ب Louis Vuitton. افتح لي شو الداخل كيف la doublure تاعها. ب Louis Vuitton. ايه. ها شوفي اختي. ما شاء الله. سلعه بزاف شابه هذه، السومه تاعها دارت 620 الف. كيف ما شاء الله. نزيدو نروح لكم نبداو ب la cape. صح، اسمح لي تشوف هكذا la cape. La cape، هذه la cape ثاني. ما شاء الله. ما شاء الله، شوفي كيفاش يجي داير ثقيل، la finition تاعها بزاف شابه كيما راكي تشوفي فيها، الخدمة تاعها ثاني بزاف شابه، من عندها qualité ما شاء الله. القماش هذا اختي ماشي هذاك اللي يدير الفلفوله وكامل. هذا ب les poches، فيها les poches. اه فيها les poches. Les tailles هذو يجوا standard. ما شاء الله. Les motifs و les couleurs disponibles toujours. هذه ال beige بال noir وهذه ال noir بال beige. Très bien. نزيد نروح لكم هذا l'ensemble ثاني la marque جولي جولي. هذا القماش خياتنا بزاف شباب، الله اعلم هذا قماش تاع ايكو خياتنا، تجي ب la capuche. ب la capuche. بال cordon تاعها لا ب les boutons. ايوا. تاع la capuche. أصبر تشوف. وهنا تحت ثاني. اه ومن في الرجل راهم كاينين les boutons، les couleurs خياتنا. هذه les tailles. هذه survêt لا تشيتشي. هذه qualité شابه خياتنا، هذه جولي جولي تخدم حاجة شابه ما شاء الله. عندك ال marron تاعها. شحال هذه صاحبي؟ هذه دير 630 الف. ال fuchsia. ال rose fuchsia تاعها، وعندك ال noir. ال noir تاعها. وال vert الواعره. وال vert هذه ثاني شابه ما شاء الله. Très bien. وهذه كاينه هذه bleu. Bleu. Bleu vert ما شاء الله. زيدوا نروح لكم هادو les gilets تاع السوق ثاني كان disponible في ال simple arrière ب les boutons، طويل مستور ما شاء الله. Les couleurs اللي فيه، هاي كاينه ال noir. ال vert. ال blanc. ال blanc cassé. وال marron. وكاين هذا ال motif راهم يتبدلوا شوية. اه les motifs اه. كي تجوا هنايا تشوفوهم خير وما خير. نزيدو نروحوا لهذا ال pull قريب نسيناه. هذا ال pull فيه حاجة شابه ما شاء الله، qualité الشابه، خياتنا في ال arrière يجي من اللور. قماش، finition، خدمه. طويل شويه، كما ال motif شباب. هذا السومه تاعو 390 الف. les couleurs، شوفي معنا ال gris تاعو شحال شابه. هذا الموديل اللي تشقاو عليه، مش عارف انا، 200 كيلو ولا 80 كيلو، مش عارف وين تشريوه ب 420، راهو هنا ب 350، 350 ياه. 390. و90 هذا تلقى هذاك تاع l'essence. نساعدوهم ان شاء الله. واش عندنا ثاني صاحبي؟ نروح لهم les gilets. les gilets، bon gilet رانا في بلاصة ما عبد الله، روح شفنا من هي برك. نزيد نروح لهذا الجيلي. هذا الجيلي خياتنا ثان قماش تاع demi-saison، حاجة بزاف شابه. les couleurs صاحبي؟ les couleurs شو عندك؟ bleu nuit، blanc cassé، ال marron، هذه ال rose، عندك هذه الباج. ما تكمليش معاهم. les roses كاين بزاف و les beiges راهم كاينين طريبية. بزاف، راهم كاينين فيه les couleurs، بزاف. هام les couleurs. الله يبارك، معمر ب les couleurs. زيد شوف، قال لك هذا لا لا. وش هو؟ هذا الجيلي. زيد نروح لكم لهذا الجيلي، هذا اللي يجي في الساعة ثاني. les couleurs عندك blanc cassé، عندك ها هي هذه la couleur. ال vert هذا standard. ثاني disponible 58 ولايه، ما تنساوهاش. très bien، تواصلوا معهم في la page boutique هشام les gilets المنار. هذو يجوا standard، oui. شحال السوم هذا؟ 250 السومه تاع les gilets، 250 الف. زيد نروح لكم هذا. les gilets تاع الصوف هذا. القصار هذا. ايوا. شوفي les motifs. غاليين على هذيك. non، هذا دار 200 mille، وكاين هذا ثاني simple. ال simple. هذا جي في simple برك ضفيرة هذاك شغل، هذا ثاني دار 200 mille. هذه هي السلعة تاعنا. الله يبارك، ما شاء الله. هي الباركا، الفيستا. الباركا. طويلة هي. فينا الباركا، اب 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 اب. ها رحت شو صاحبي؟ شوف اختي، الاناقه. تتكلم. الاناقة تتكلم. ما شاء الله. شوفي la doublure تاعها Louis Vuitton. خدمة خدمه. بزاف شابه. ب les poches وتزير هكذا فيها هذاك البلاستيك. grande taille، en plus les tailles خياتنا هاي تبدا من 46، وكاين اللي تبدا من 40، كاين اللي تبدا من 42 52، وكاين اللي تبدا من 46 حتى 56. حتى ل 56، الله يبارك، والسومه؟ كل motif وكيف. السومه تاعها راهي 530. الله يبارك. la doublure راهي تتبدل، كاين اللي تجي في Louis Vuitton. الداخل la doublure تاعها كل وحده وكيفاه. بصح اختي عندها qualité ما شاء الله. في الفندي. راح تلبسوا كامل ان شاء الله. لا لا، تبان باللي حاجة شابه، الله يبارك. عندك تشوفي هذه في ال vert. بزاف شابه. الله يبارك. فيها noir هكا متنوعين، ال noir تاعها، الباج هذه. فيها plusieurs couleurs، motif واحد يا. و les tailles كيما قلنا لكم، ايه motif واحد. وهذيك la doublure تاعها، شوف هنا كيفاه كي دير لها trois quarts، شوف. ايه، تبدل في la doublure. الله يبارك، ما شاء الله. سلعه تاع اليوم. ماشي كل يوم. مرحبا بكم كامل. مرحبا بكم كامل، بوتيك هشام المنار، centre commercial منار تيبازا. مرحبا بكم كامل، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.